وينو؟ لك هاشم! شوفي ليش عم تبعبع؟ شوف هاشم، أنا ما بقى عندي شيء أخسره وخلاص. واليوم أنا وياك يا قاتل يا مقتول، واحد بيناتنا بده يطلع من هون محمل على ظهره، فهمت؟ شهدوا يا أهل حارتي، شهدوا يا خلق، طلي وشوفي أجارة الزقرتي بالحارة. هذا الزلمة بزماناته مجرجرني على المخافر ومكتبني عدم تعرض، وشوفت عينكم مين اللي غاير على الثاني. هي خلصنا منها. اما الثانية يا ابو اوصاف، طول عمري بحلم شوفك رجال ملت يابك وجاي لعندي وش لوش. يلا لشوف، تعال تعال لحتى نشوف مين بده ينهيها. روحوا هيك من وشي، بعد هيك انت وياه. يا فوزان، روح هيك من وشي. يا فوزان، ولك ارجع يا فوزان، ارجع. يا فوزان، اولاد حارة واحدة. خليني اخلص عليك يا فوزان. والله اليوم يا بروحي يا بروحه. لك روح، صلي على النبي. روح اتركوا شوف شو اخر هالبعبعه. بعده صلي على النبي فوزان. يلا بص ايدك استر علي يا هاشم، خلص انت كسبت علي. والله سطورك هذا غز من الصيف. انا ما عندي شيء اخسر، خسرت بناتي وخسرت شغلي وخسرت سمعتي كله على ايدك. صارت سمعتي تحت التراب. انت شايف حالك اذبحني. لك قتلني وخلصني، بوس ايدك قتلني، لك قتلني وريحني. اعمل لك بوس ايدك، بدك بوس رجلك. قوم قوم ولا هلا اشتفى غريلي منك، هلا برد قلبي. روح فوزان، روح من هون، ما بتجوز عليك غير الشفا. انت معي مليح، روح من هون.